وخالد، ومني عيطتي ليا اجي نشوفك باغي كنت غير ساكت، اشنو واقع؟ واصلا انت ما عاجبنيش من نهار ملي جيتي سلمتي عليا وانت ما كتبان ليا واحد اخر. فاطمة الزهراء، ربي اللي مطالع بيا، طايح في واحد المشكل ما نعاودش لك، خلي على الله وصافي. اش من مشكل؟ خلعتيني، ياك لاباس؟ وانت ديما غادا جنب الحيط، اش من مشكل خالد؟ كنت غادي جنب الحيط ولكن تقولبت. سمعيني مزيانه فاطمة الزهراء. كيفاش تقولبت؟ خونا اللي كنت خدام معاه صدق ناصب عليا. مول القهوة؟ كيفاش نصب عليك؟ وفاش نصب عليك؟ اش عندك انت اللي غينصب عليك هو؟ دار بسميتي carnet chèques وعمر شيكات ودفعهم، خاصني 100 مليون يا نخلصها يا نمشي للحبس. شحال؟ 100 مليون. 100 مليون؟ منين اخويا غنجيبو حنا هاد الفلوس كلها؟ واش انا وياك حياتنا كلها وحنا قانعين عبد القليل ونجمعوا الدرهم على الدرهم باش نتزوجوا انا وياك، وفي الاخر كتقول لي ربي اللي مطالع بيا. ولا على الحبس انا هو اكثر اللي بقى مني ليا. راه ملي مشيت عنده قال لي ما نعقلش عليك وخدا لي الساروت وجرى عليا. ايوا شنو هو دابا؟ الشيكات بقاو مدفوعين بسميتك وجرى عليك من الفوق فاطمة وغادي للحبس. سمعيني. ويلي سمعيني، اش غادي نديرو؟ شنو الله يرحم الحل؟ لك المهمة. شنو هو الحل دابا؟ الحل هو الفراق، خليني نمشي نضرب الحبس. سير يا بنت الناس الله يسهل عليك، عندي شي حل اخر هذا لله صافي. واش خالد دابا هو الحل اللي بان لك؟ وشنو هو فاطمة الزهراء؟ شنو غندير؟ اسمح، ضروري غنلقاو شي حل. فكر انت ونفكر انا، ضروري غنلقاو شي حاجة نخرجوا منها من هذا الشيء كامل. راه ما يمكنش خالد غتمشي للحبس وانا لقيتها فاطمة الزهراء. اشنو؟ ولكن غنحتاجك تعاونيني. واش كتبغيني؟ هي راه كنبغيك يا خالد، ما بغيتكش وغتوقفي تضيع. معايا. انا راه معاك وما غاديش ندوزك، surtout في هذه الازمة هذه اللي انت فيها. وما تخافيش غنكون الظل ديالك انا. يلا وانا غنفهمك كلشي. يلا. الوليدة. انا وليدي. طاب الغدا؟ طاب وليدي، موجود الخير ولدي. وصافي نريح بالله ما وجدتي. اجي اجي اجي، شكون ما عجبنيش؟ شك ضيخ دايرة بك الدنيا ومهموم، ياك ما كاين باس وليدي؟ لا لا والو، ما ديري في بالك حتى شي يا حاجة. وليدي قول لي رانا موينتك، واش انا تنسمع من البراني؟ قول لي انت اشنو كاين وليدي، مالك اش خاص الخاطر؟ الحاجة اللي غنقولها لك ودعي معايا الله فاجئ عليا. وانا ديما ندعي معاك انت ووليدات المسلمين كاملين وليدي، ياك ما كاين باس وليدي؟ قول لي امي. والو باس امي، انت اخويا راسك. يا ربي دير لي تاوي تاع الخير يا ربي، راه ماشي هو داخل اللي كنعرف. يا ربي تبعد عليه شر الخلق يا ربي، وتهدي وترد بيا الصبر. اهلا. اهلا. ça va؟ بخير. لاباس عليك؟ الحمد لله. كلشي مزيان؟ اه الحمد لله. الله يبارك فيك. كتعاود؟ ça va الحمد لله. صبحتي بعدا بخير؟ الحمد لله. ما عرفتكش. وانا راه عرفتك، انت اللي كنتي البارح في وناسه. ايه. ايوا تبارك الله راك كنتي منور، تبارك الله انت اللي كنتي عاطل على في هذيك البلاصة كلها. لا خدتك انا يوميا تما. بصح؟ هذيك هي بلاصتي. على الحساب انا راه مزهره البارح ملي كنت تما وانت كاين. ياك لاله. كتجلسي ديما هنايا؟ ما عمري شفتك. بيني وبينك مرة مرة، ما موالفاش انا عزيز عليا نبدل، عزيز عليا التغيير. ايوا لاله مرحبا بك، هاد الكافي راه ديالي. وشوف سبحان الله نتلاقى بك البارح ونتلاقى بك اليوم، والله حتى انا مرضية. ياك لاله مرحبا بك. شنو سميتك؟ فاطمة الزهراء. مزيانه فاطمة الزهراء. وانت؟ انا منير. متشرفين السي منير، كاع اللي كيكونوا سمياتهم منير كيكونوا تبارك الله شخصية وهمه وشان. واش غادي نقول لك، كتبني ليا انسان الله يعمرها دار وعارفه اش كديري. بالعكس، انت اللي خليتيني نولي بحال هكا نقول داكشي اللي كاين. ياك المهم، لاله. ما علينا، كما قلت القهوة ديالك هنا ياك؟ اييه. ما غاديش تبغي بنادم يشوفك معايا ولا شي حاجة؟ ما عرفتش. نغيروها؟ ياك ما مزوج؟ ودي الله يهديك، ما نزوج تا نفوج. هادي عندك الزواج اش بغيتي بيه؟ ما كاينش محسن من الزهو النشاط اخويا. هذاك الشيء اللي كاين. اشنو تبغي نمشيو لشي بلاصة؟ بقيتيني غنقولها لك، ما عنديش مع الجمعية وسختو انت هنايا دابا مول الشي كلشي غيبقى مقابلنا، لو ما نغيروهم نمشيو شي بلاصة اخرى ما احسن. على راسي على وعيني. ذوقي ولا على ذوقك؟ لا لا على ذوقك، فين ما بغيتي نمشيو. عاد انا عارفه ذوقي زوينة ملي جالسة انا وياك. لا لا خطك لاله، بارك الله فيك. ايوا صافي نمشيو؟ نمشيو. يلا. مالك ثاني على جيتنا وقال جيت غنسولك. سوليني، ها هي كتسمحي طيبتيني بالاسئلة. شفت راجل اختك عاد هني نهار الاول وبغى عي يرقدني وقلب وجهه. مال؟ ايوا شو صافي، فين هي التقضيه وديك المسائل غتدي لينا عاو؟ ماما اتقي الله وذكر وذكري الايمان. ودا الحمد لله. والحمد لله رزقك راه في دارك. انت ماك فين غادا تطمع فين؟ واش بغيتي يهزك اختي ديالك خلصه؟ ايوا ديري ليا والو. وما كنتي ما هزيتي 9 شهور. راني عاطيه بنتي. عاطي بنتك راه هي تاكل الخبز ما تشبع. اختي شي داروك محامي عليهم. حيت المهم نقول لك الصراحة، انت ماما عليا بالاحترام، ولكن في هذا الموضوع راك غالطه بزاف. السيد حشو معاه كيتخلص، باغي يجمع يزيد هو وبنتك القدام، ماشي غيشدو ما يجيبهم لك تي باش تضحكي وتنشطي وشي هاد العيالات غنسيبي دار ليا. ماشي، واشنو اختي داكشي اللي غادي ندي منه؟ ما غندي منه حتى حاجة. اما انت ابغي لبناتك الخير. كبرت وربيت وقريت وما خليت ما درت، ضربت تماري، يجي واحد يلقاها موجودة يديها، اش غنستافد منه انا هذا؟ قريتي؟ واش قريتيها؟ مالك؟ خرجت مديره. وهي اللي بغات. وانت كتنكروا يا اختي، كتنكروا خير والديكم. كيفاش غنشرح لك ان هاد العقلية اللي عندك راه ما عقلية ما والو. لا، عقلية عقليه، كنشوف البنات كيخدموا وكيقراو وتعاونوا والديهم، اللي ديها الحج ديها، اللي تشري ليها الدار شريها ليها، اللي كتكون تسفر. الدريه خدامه و salaire ها كتعطيه لوالديها، هذاك ماشي مشكل، ولكن الدريه غيهزها الراجل، عطاها شي حاجة بسم الله، ما عطاهاش الله يخلف، الله يعمر، الله الدريه يكثر ما الخير. خداماش، الراجل خدام ولا كيتوشي فليسات، تقولها لي راه وانتي؟ راني جيتي تا وغتديني امي، ما غنعاونها حتى بحاجه، ما غتستافد مني والو، انا نعطيها لا وانتي كانت. بنتك واش دارت شي عقد؟ واش مشات عندو؟ راه باقا هي نهار براسها. تمشي ما عندو ما غتبقى تعطيني تالي، اللهم ما حدها باقا ما دارت والو في طاجين ما يتحرك. غنمشي ندير واحد القيلوله، راسي ضرني. تفو عليك الريك، عطاني سيدي ربي ما شفت منكم حتى حاجة تفرح.